بسم الله الرحمن الرحيم. يا سميع يا عليم أستغفر الله وأتوب إليه. يا مبيد يا ودود أستغفر الله وأتوب إليه. يا خالق يا بارئ أستغفر الله وأتوب إليه. يا بعيد يا قريب أستغفر الله وأتوب إليه. يا حنان يا منان أستغفر الله وأتوب إليه. يا حكيم يا قديم أستغفر الله وأتوب إليه. يا مصور يا مفيد أستغفر الله وأتوب إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم.
اللهم وأستغفرك لكل ذنب أدناني من عذابك أو ناني عن ثوابك أو حجب عني رحمتك أو كدر علي نعمتك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يميت القلب ويشعل الكرب ويرضي الشيطان ويسقط الرحمن، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويطيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب لزمني بسبب كربة استعنت عندها بغيرك أو استبددت بأحد فيها دونك، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب ألبسني كبرة وانهماكي فيه ذلة أو آيسني من وجود رحمتك أو قصر بي الياس عن الرجوع إلى طاعتك لمعرفتي بعظيم جرمي وسوء ظني بنفسي، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب أنت أحق بمعرفته إذ كنت أولى بسترته، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. يا سابغ النعم حسبنا الله ونعم الوكيل، يا دافع النقم حسبنا الله ونعم الوكيل، يا بارئ النسم حسبنا الله ونعم الوكيل، يا جامع الأمم حسبنا الله ونعم الوكيل، يا شافي السقم حسبنا الله ونعم الوكيل، يا راحم العبرات حسبنا الله ونعم الوكيل، يا منزل البركات حسبنا الله ونعم الوكيل، يا جامع الشتات حسبنا الله ونعم الوكيل، يا سامع الأصوات حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من
من الذل وكبره تكبيرا. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له ومن حيث لا أحتسب فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي